ماس بن ربيع ربح يدير زلنا ورناس يون نوذليس يسعى نزل مقرن إذا يرى تجميلتي تدرتيس ذوث تدرتيس ذو مزروي إركلاني السمثة نتدر نغن طمنط نصدوق ماس بن ربيع ربح أنصوف يسيك الزلفلك نشوف يسوان ويعطيكم الصحة في العربية. الله يسلمك ماس بن ربيع ربح ضا أكا أذلي سنيك إموت سماض تجيك نوش ثوق اش ثوق ذا ذرار يدي زقان دي صدوق. نعم. أمك تختار اسمك تجيك نوش ثوق. تجيك نوش ثوق دابور ذرار كي ذا ذرار تدرتني ثمغيد تشوابنا بيتو دولة وزرارني ومن بعد كيبغي غاش دفتو ثم تدرتني باسكو تدرت فكاش يسمن تجيك خاطر تجيك تجدي جيجين دونك تجي غادي جيجين تجات شهداء تجات يمغرسني مقرن هنا تجات الشيخ حداد الله يرحم ربي تجات الشيخ العاجز الشيخ محمد بلا ما تشوف جنبتنا بن ربيع مالك مثلا يقموتنا ذاكي الكسبه بلا ما تشوف يعني يوث قرناش موهوب من العز إلا يتي تورتيري امور يعني العبد زرقت كجرنان العبد ونشميرا يعني دي ولي ماجنيا نعم فوالا مالك بن ربيع مثلا سعاده بور ذاكي الا ذا لا بوينت دو بعنا كويس نعم فكاناش ديجا يوث نتجنيغ ذاكي ذي البيار نقارن مالك بن ربيع رناش يون ليسي او نون دو مالك بن ربيع. نعم. او ميم طون هاد ليسي خدمت في دوماجي شيخ حداد وراويش بلا ما تشوف شنو نغام قران النظور. نعم النظور نغام قران ومي قارن حموش موحند يلول ذي بوا موشين بغي غاش تجميلت يعني سمو داكي يسفرا يتخدموا خاطر ديون ناجور يقلن ذي لي زالين 50 يخدم لنا الوطاش هكا كي ديناصور مقرنين مثل شريف قدام زروق علاوه كمال حمادي الويزه التونسيه يخدم لي شونسون ميم يحنيفه الله يرحم ربي دونك ولا قرب ندم تيتشو خدمه عشتي تي نوماج. نعم فوالا ودني تدرتيك يا عموشن تدرتي شنت تدرتي وانتي قرناش تي بوها موشي تي بوها موشي لاكي تسقاد شير لا روت ناسيونال اللي كتساوين بوقعه. نعم فوالا تسقاد شير لا غوش فلا يوثن تدرتي ما قال نصدق ودا تسقاد شير لا دروات. نعم صدوق فلا صدوق فلا تسقاد يساون داو زرار داو زرار كي وشتو ومن بعد فلا يوثن تدرت افون داريفي هاكا قتل دراكي قرناش غير نجيبر. نعم ومن بعد السين لا غادي نصوب غادي نوض لصدوق سونتر. هذا أكد نض عموش محمد حموش محمد ديون ونزور مقرن كغير ويذ مثرض تجميل تاكي أكيد النادي تزوعي الشيخ الحداد ضواطاس إمغرسن ذي غراوليون وذي فدن قدم أوش نقارمي من أنه غاد كان رونا زوراكي إج شنان كذا كسقوسن 1950 ويشنا نس ذوين إيفان ذوين يشنا غف تدرتيس غف تودرث يعني نيتزيريين ذي الوقت ني وذوين يلحان أطاس ذي نظورن إمقارن الوقت ني وذوين ينوذان يعني عرض وكن شنا نس أذيلي شنا أجرالن أما كلنا كل مزيان الوقت ني ذاك كامل والد ضغا ذي تجميل تاكي ستريض عموش محمد ديون ونتوسنا راه اطاس خاصة كان يسعى اطاس تزلاتين يسنن مقارنين وذ يدرن ثالثنا. على كل حال واكي مش مو عندي كوما شي لي زاني 50 كنيا ومن بعد يروح للغربة لكن ما كان مغربنا كويس تروحون للغربة تنادين في اقصر وغروم تنادين في ناس دونك يعيش لنا ديال الغربة. نعم. يعيش ملالا كدينا زورني مقران ذني مالا لكن قدني شريف خدام زروق على ذويني قلنا كويس. إثر شما الكثرة القبائل نزيج الميزيرية هني تساوينا الغربة. نعم. دونك هما الإنسان يتفادري ديش يروح يعني يدي شنا
يشناد درار قدامان يشناد الشيخ كلاج جلاد الفجر يشناد ثقريت سينا دابور يخدم يشناد ونسيت من قلات نسيت من قلات تاك صحة في 50 انيفرسير نشناينس دونك يوني سيت من قلات جو لوي رون اوماج يعني إيمي العباد النظم وتتفكرنا راه تدارتيش شغل ما كنستهجان قلنا زورا كيا لوني سيت من قلات يبغات ندي فكر نعم ثقريتي نستيدت نعم يبغات ندي فكر بلي كون كواتن 90 مناجور ولكن استهجان مزيكس نعم دونك انسان يفكاد هكا اني شنكي نشنو يوث يوث نشاوشت نيون العبد وشتي المرأة نعم مين ثني سننت صافين كذا كاع جو لون اوماج اللي نسيت من قلات سيني غنعطيك الصحة مليح مليح نعم خاطر لو كان يولي بغارة ديني ويتشدر في كرت في الاول نعم هذا 70 مناجورة كاع لا نشني نظن يجمر غادي يهضر في الناس وخاصك يعني عموش محمد الا يعني ذي الوقت الناس يعني ذا يعني هاد نسميتك يعني يغرب لنا ذي الوقت عدان ارثورا مازاليت يالتي كلت يعني خدم لي كوتيزاسيون خدمتها في الزرت هكاك راسن يلي ولنا دي مود يعني هذا يخلص سوس كاينه ما كراسي ضران ما يهلك نا يوض العفو ربي نا ما كراسي ضران اثي تشقعنا غير تموت نتساي لا يمود تذريمت ويوصى اكن تذريمتني من بعد الموتيس اتسوغال الفايده يثدرت الناس ذاك كان ما تحكي ضغط الشطح امكي دلا توصايا الناس نونازوراكي يوكن هذا يخدم الخير يواث تدرت الناس نعم وكي ذيني لان وذيني جرانا كي تسدرت من مزين من مقرن نعم يمكن شوكا ذي العبد وزميرنا راه غتشونا وزميرنا راه نكرن الخيريش نعم خاطر ما نكرن الخيريش شغل ما كنكرن الشهداء نعم واقي سميك موت سميك تدوم غادي يمت ما سميك قالك جات وصايا يسيس نعم نتاني تخليص لي كوتيزاسيون امي غريب ناكويت ما الا يموت يونا شرب برانا اتي تشكان ذاك سيدي اللي من لاكيسن ديالها نتاني جات وصايا يسيس الناس كيما موتا نطلتي يديا باسكو تنطلتي الصاروميت نعم هنا شي دريمن شو شرايا وين صدقمتني تدار في بنون ثلا نعم دونك ثلا يجان سيدي رومين 1952 ثورة مثلا عاود ناس سي دريمنيش نعم إلا يوان يسعى بتي تيران زفير نتالانيا قارنا سيت مدور ولا ماش في غير اسمي سكايا سيت انا تمدور إمي قزارة كنيا يصدق دامور وكال مرشو وكالني وين دان انجينيور قاس وفن لان ومان لان ومان غيزن فوراج غزان فوراج سيد المنيس وغند ان ترانسفورماتور سيد المنيس وزري غير نكينيا امك يعني من الخير بولكازا ماكين اثشون نا اماكن ذاك هذا الصوالدي والتدرث وكن اسر تجميل مقرن يوين يعني لا يتميز فثمثنيس في التدرثيس من بعد الموتيس يمكن ماشي يمكن راه تيديني نعم يمكن دي عشان نسيت ذاك سوق موشيو انا هضرت في كراديون سومان هضرت في يعني كلاني انا عمي خدمت في نعم يا دي جورناليست دي جانخي لي جانتيرفيو هضرت في اللاش نعم دونك ولا جا شي جيران كينيا ولكن اني يهضر لوني شيت من قلات اكثر وين يهضر كينيا خاطر ولاقي غير ما يجيشنا ثاغشتي حتى من زوج نعم شي بدا شنين لو 50 انيفرسير دونك سا فو دير بلي مخلوقه كاع يسعى مازال وإلا قصر مازاليش قصر من الخيريش نعم اكا نتمنى ان شاء الله ثغار انك تبوض لا بعدا يوث الدرت اكيد لنا يعني اكيد ني تزوره الا يتخمم يسعى تيكتيوين يستخدم لا غيس اكنو تخصنا راه مان يميتي ذرينا كلاني فنانت يعني في المعاونه غير وث الدرت
الخدمه كذا يليون ادي مد اشمو يزمر وكن تدرت اتالي ودفرار غير ثذري ادنوغال ثورا ديما قلت لي سيف خمر تجيك واش توق هكا واش توق اش توق اللي كان ذا ذرار هنا ذي صدوق ثغيض ولا تجميلت يعني ما نغالد كي دفديض تزويرن ودليس ولا تجميلت يعني يجرولي مقارنة ومن ند الشيخ حداد مع الشيخ الحداد ماشي ذا هو كان امي ديوان تيجدا ما زمرني يروي يفدن قوذ موش نقارمي المضطر فاكن قارن يفد ينوغ يحرف غاف ثمورتيس كي تعرض ثريضس يوث تجميلت ميلا نعرف كان ارض ديني ظهرت اني ذا يعني ثيرانيك سخذ مولا ذا سفرو شي طاح كان يعني نسفرو غاف تجميد يستريض يوهراوليو ام غراس ام قران وين يفدن قوذم وش نقارم يعطيك الصحة أنا غراس كاع كل حال يتوسنا ترافير التريتور ناسيونال يتوسناك ودقماضة ذي الدنيا يعطيك الصحة دونك انت لا تجميل جاسسنيا يا تجيك نوشتو يسمي مصدوق فلا وذميم يتفجيجي تنور يسنرنا يم ذي القيمة الشيخ حداد حرور السادات الدولية يا شيخ نوسادا كنزور أخذ كذ البركة السلف التي يتشرشور أمام المماذا أمام المماذا تلا أمام المماذا أي عساس البحور جرجر ديما قرايا يا شيخ نوسادا كنزور أخذ كذ البركة أي عساس البحور جرجر ديما قرايا يا شيخ اسمك مشهور إنو ذا دوك تيمورا يتصغر ديال الواشول اللي يفغن العلماء يوعدوا ثروات العروس القرآن ذي الديانة كيف هكا ذا ولا زيدني كل اول ذكم كانيس كيما لغات كان غير يسفرا يتخدموا غير ثمدياس كوين يعني انا كتضرب شي طاح سقم الزعوي شي طاح كوين يخدم كلاني ثمورت الجزائر لا بعدا كانت مناط نفقايث تخدموا يمسلاين ما زمرتني تقبايليت اين نستخدم يالاس وتعرض راه كداوض يمسلايني ما زمرتني يوعرش شي طاح ومداني وكثني فهم ديك السفريك يعني ديك السفريك تخدم ذاك ام كيدلا الاختيار ني مسلاين استخدم ما سند كان كواحد السن ذي ثلاثه استخدام يالاس ثورة كيما يا اليوم كتخدم يسفرع انا يا اليوم كل يوم كي شغل ذا سارو انا إلا وسارو تفهموا ذا شي تبع دينيا إلا وسارو يعرف باش تفهموا باش دينيا انا دوك كاين تختيروا دابور باش تفهموا ويدي فهمت ويدي نفهمها انا فوالا فكاين تختيروا يسفراكي وميم طون تعدل شغل لي سويت يعني الاشكالي يعطيك الصحة الاشكالية موت فيهم ضروا ما تفهم ذا موت فيهم ضروا تفهم ذا موت فيهم ضروا ثم نقدر ان شاء الله بربي نقدر نكشم ديون بريد اني ذا يبداو جبدوا الهضور قديما نعم الهضور قديما إوا كني نستلمذ الجيل كيما جديد وتنسينا مثلا عندنا ندير جبوج ما ندير تسارع ذا شو تسارع نزلت له تسارع شاد مثلا من القبيله خامجي شادلنا سجقو الماس ومن بعد شادلنا سجقو كايا رمنا شي في الطرف ومن بعد يشقوا تسارع هي شادلنا شغل يشفرون نعم اما شغل يشفرون ومن بعد الزبوجنيه سملا تسوي دار زبوج ديال الخلا سملا لنا زبوجنيه رنو في الاسلاف سفلا رنو في الاسلاف شو كيسلوه حتى القرموض نعم خاطر السير ذاين يتيلين غير ما زمرتني غير وجقو نا ياليونا مزيوي قارص السلاس اجقو هذه اللي وجقو ذايا اجقو ما المسا ذايا من بعد ذيلي وندع من بعد تسيرني تسمر ندايا غتفار ذا نعم دونك تفرش هذو شفرون ذاكيا نعم ومن بعد اشرنا نربو السفلى اشرنا ثلاث
اساسا فلاش القلمود القبائل ويكتشم فيها. ذاك كما نكمل راه في مسلينا كي يقديما يقلان الطاس ثورة يعني ما يتروحون الحواري قديمين زي كلانت الحارة قديمين الا الطاس يعني اني مسلاين يستخدم المثل هكذا يعني ذي ثودرت نيا الاس الساعة ذي ثودرت كي ثثرارت نا ثودرت نتورا يمي مازال لان ولا لان يعني مقال لي موايان جديدا يكشمد وطاس سي ثمورا الظران يقول يعنان حريش نتودرت كي يكون يسومثا ذاك الطاس اللي مسلاين يكتروحون امو سراياكي هذه كمل هاتي اللواني ذا يروح لان وطاس اللي مثل استخدمنا سلاس استخدمنا كقرض اشقو استخدام من اطاس ما قوين يعني ولا ذا زطا وطاس الهضور يعني ذي مسلاين دي قيم نغور ونكون يعني ذوي ذي عاش ثالث نزيكني يعني اسمي الله وخام بكال خام نطوف ثالث نتورا الجيل بس اطاس مسلاين يسينا ذاك هات الوجف لو نكون وكداروا مسلاين كي انت تسمكتي ود من السيناء لكن الدنيا يمكن نعاود يمكن قليل نخدموا نعم قليل نخدموا دوزيام ليفر ان شاء الله بربي ان شاء الله بون موا نبغي تخدموا سينا لا فوا مي جو با يعني يوث كا وجميرة انا بون خدموا الكتاب تاعي دي ان شاء الله بربي تصل الامور كي قديما يكشكش ما تجيش انا كش مثلا حاشاكم حاشا قدركم شوكه نعم يعني التجميل تاعت مازباديني غارسي ونركلاني وسينا المعنى يومذاني وكنا دياكوي فوالا نعم لو شفروا قلت ما بعد قد ملاك شي طاح جيك مال شي غليف نعم راس لو كان دنيني نصح لو قال يخص كي يجيبهم نمرا نسقسي بفرح اديني ذا شي ثيول نعم ثاشوا في اللاشي الجرح في الكانون ما يتسرسن نعم انا نسقسي من الكانون اشحال يتشادي صغارا انا نسقسي شردون حاشاكم اش قدركم اشحال يرفض دين قاغن انا نسقسي تسارا الدخان متسابركا تسارا تسنك دناك نتورا من بعد شادن بديلي الدخان تسوال تسابركا يعني امدنا كزرانا ياكي خمس دونك ذاك الجيل هذيك تورا والجرار لا شي هذا يمكن قد يون الا كان مالا شي غيف عرضني ديوناش غنشويها مزيان هاك الصدوق والفير ان بتي باساج دو بوام هكايا à l'occasion خدمنا شني بتيت فات ومن بعد في اللي تمطوط سيتي اونسينيونت ناشني الواشولنيت ناش شنو إذا مود أمود نغ أمود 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 يعني ذا 4 كيلو ما إلا الحساب نعم أقلان جدو دروار إلو نصفي أمود أقلان جدو دروار أقروي يا غزدات إن شاء الله كم ناش باش إذا مود أمود السن راه مشي ناس وين تدينا ناس أمود الكانون أمود ذي الكانون تنفهم كاك النظام نعم ناس أمود ذي الكانون الكانون بوزال يسعى 4 قجار نعم كي غادي نمكي نعس ماشي ذي نيان ماشي ذي نساء نعم كي غادي نمكي نعس رمضان نعس الشرف نعس يعني ماشي ذو القدر ما راه مشغل رجعت اللي جيت يجيون نعس مي أمود نعاش نكون يجيك يجوزنا المفاسد نكون يجيك تكتيلن الفضران نرمضع هذا شني باغيك دير هذا نفاتي ديه كي يعطيك الصحة الله يسلمك الوغ تساوين دم الدنيا تساوين تجيك سمكة تجيك تروح للحجاج صعبين صعبين سكواش شومكي شوالن هاد نوغا ثورا يعني اد نكس كني درنا تيرا لا قلت تمدياستي ونسفر كان يعني تخدمض ديون يقران تجميلت إثم طوث الناس نا يتعقلت الناس نا إثين مويكود يفنا ثوذرت الناس ذكي ثمطوثيس يعني فاكن ثوريض ثلا ثوضان نتا يفرد يعدى يعني ذي لحون كاز فير من الحارة سيسينا سوف أعطيد مس بن ربيع ذا سفرو من العرض نسي شطح سفرو كان عدى زفير من الحارة أي خدمة وقيت وقيت العبد ديك الجنة كني دنيا جات نطوثي صوزان
انت تيلمون كوريجميرا هذا شي بورتيا اللي حالا نيغوشيت لكن توزيت تلقي مومان الموت. نعم. يفغ يوكن لا هذيك شو يفغ باش هما تيجيو بحاليا يفغ باش هما نعم. وكذلك كس الخيقه فول هذيك اسمها شويه الخيق انت تيجرا تمطوطي تشمت يفغ باش تزرارها وريح طرارها اللي حالا نيغوشيت لكن ومن بعد شي سينا عدا غزفير الحاره اللي غدي يما تشرو في حلا يديني منسى الزريغ غنشتد يضرو نمصفراق ونمصروى مزون نقول داوسو صافي شغل ما كان ديوني سنان مثلا تمطوطي كذا نثوث العفو ربي اشيني في حلا يديني منسى في حلا يديني يعني يرجعين في حلا يديني مرجعين هذا نعم. ما بغيت نكمل رد كملت كاش التحديث بعد كي قراش سجاد غوري تصويره الخيالي سيدي تدو هضر غيدي شدي تنافا في الهم واش نحكو ولي وريو من راه مازال زكسي ترجو. كي كان يعني ميلا نهضرت شي طاح هكا في بسلينا الصغمض كي بلا شك داين تيديرنا كلني مذانن مذان فث يعني عاش لي ثوثرت الناس ولا بود اديسواس هكا يعني قارنا الموت ذا الحق. الموت ذا الحق هكا ربي سبحانه اذيوي هكا نقارن لما ناثو غال رفافيس هكا يقارن ذاكي ولا داين ايث خضمض يمسلينا كي الحاره من ند الحاره زيك تنزدو غير نتورا ماشي كيف زيك مثلا الحاره الا ديس يعني سي الجدود ما تفقد غير الفرق هذيك ولا راو بوارا ونسن تعاشنا كذا الحاره ذا عمومس يعني اولا كي الحاره يسعى طاس المعنى نعم. سينا يعني تدر الدوله يسلا يعني تمطوثيس تاع قلت ناس ثيل موذ يفنا دونيت الناس ثيوض العفو ربي سينا يعني ذاك الخدمه ولا الخيال الناس يزقى اغورس التصويره يعني هذه قيم ديما اين يداري ذا ساعات ما 70 80 90 الا واني ذا ما وغير القرن الشفواتر كلاني عدنا من دقيقه. نعم ومازال تكمل شي طوح. نعم. الناس يقول لي وخام الطلع. نعم. ثقي يمين يسموه ما ظلمش. نعم. بعد وحشه يقول وخام. يقول لي وخام الطلع. ضرجه كان مقليلو قليلو ولاش الحاجه قليلو يا ليونا ميسي قليلو ولاش الحاجه يعني رزاقنا مقليلو. وحشه قد يشمر سخان نا الصوت نقولوا له. نعم. زيت غمار من كل مكان شواليخ تجاتي تشدو. نعم. مكثير دا سميت الله الزاتين مثلحو في محرمت وفروخ طوس. نعم. يعني الجبان تيجي وزو. نعم. إما العقل يفراقوس باش نقلب غاد كوشو. نعم. ذكي نروح اما تسكر نسفريكي انظر ذا شو سدرا نتساف يعني كي درنا ترفيق تودرت الناس ذا شو يسدرا ذي ثقرا نسفريكي ايتخض. لا تبغيش نكمل نروح غير ثقرا نروح ثقرا وكنسل ثقرا ما قراش ودين ميديوغال ديال الجبان شنا ديال المقبر يقراش الحوت وغير غير الفير في اللي يدغلي المحنة ولا غفروخ يتفرفير يميتير سفوزكا الناس ما تبغي ضيف وليد غير اللي تاكرش بها. ما ضيف وليد غير اللي تاكرش بها ذاك يسعى طس المعاني هكا ولا يعني ما تبغيض يعني قال تحملوا تودرتني اللي ذي لا قد تحرز ضراوي وتبدل في لسن ذي الغيفايو
مس بن ربيا ربح كينا ثان ميرثني كي يعني نعرض نكسد كان كرا يسفرا نهضر طاس غف ثيرا نيك كوين شدن اكني دنا تجيك نواش دوق هكا نواش دوق واش دوق اكني دنيا ذا ذرار ايديلان ذي صدوق ما تجيك تدرثنيك لكن ثان ميرثني سورفيه شباب تدرت غير تدرت كي عندي قالوا شي خالد ماشي تدرتي تدرتي وانت يكسر نعم تدرت كي نصدقوا فلان يوسون عندي قالوا شي خالد الشيخ العاجي الشيخ محمد مالك بن ربيع فقي قدرا كان موهوب بملعج وتدرتي يجي هنا يدمون تدرتي وعندي لولا عن كيدينا يلو الحموش محمد يلو ليون ذا مغرس ذاني قرنس جرد رشيد سيتاني كريفا نعم هكا كاين ثن ميرثنيك وقت مده ولا هات ذي ثقيره كان يمي تصني ذي سنه تقيض مولاش مضى ذي لين السن ان شاء الله ردي فغن كارزداث ان شاء الله ودنارو يعني كشدوين يتسارون ستمازيغ سين مسلين كان يعني 168 سنه الله يبارك له عمرك مازال تفضيل لاصلينك تعرضي وكن ثلاثنك ادو فرار ودالي تخدمت سويني مو الزمر على كل حال كنيسين وين مسكينين وين يسعان الحومه نقول انا لابد تشعل تمشي انا ما وين يسعان ذاك اللي في غادي يغال زمان كل مازال الحومه نقول انا قلان ان شاء الله علما نغال نسدو وفوذم اسما نغال نسدو وفوذم اسما نغال المخ يحبس غادي تسكر ومازال البركه ان شاء الله مي السن يسعى نزل مقرن وذا غادي فانا كيرزدات ان شاء الله كذا سوينا ماكني دنيا نعقد لانسيني ليسني ونادي فارس تروميت تمازيغ واذا ان شاء الله بربي غادي فارس لونجلي انا كنت تمازيغ وكذا عندي مثلا جروب ديتيديون لونيفرسيتي نبقيت مثلا استردوين استعراض درنو ثاني اول ما ولا شغيليف فلا شتينا كاين فنلنديز سميتها كيداكيا العجلين كاين إلا بري ان ليفر بعد شقايد دير ميساج في الفيسبوك كتغاس لونجلي كيدير لونجلي نعم ثنميرتيك مس ربيا بن ربيا رباح كينا فوذ إيجرزن وتسمكا كان ذا ليس يسعن أزل مقرن دي هضرنا غف العوايد غف أمكي ثلا ثوذرت أركولاني ذي ثدرت ذو أمكي تعاش ثمتي دغا لبعدا ذي لاديران صدوق ذي فقايث أركولاني السومثا و ذي الجزائر نغ غير مزيان أركولاني السومثا الحباب ذوكي ذا ليس نوسا تجيك نوش ثوق كاين شتوق ذا ذرار إقلان ذي صدوق ما تجيك في شبان ثدرت غير تجيك في مئة طاس يدفكا ما ذي مغرسنا ذي نازورن أركولاني إيدي سفقنن إذلس ذي يمي نتمورثنا حفافا ونمد تسعاد الدور تدي دون ما يرضى ربي نجاكم ذي لهنا الخير أركم ليليث إن شاء الله.